التيشيرت. هسه حبايب، هذا التليفون سريع كلش، وحطينا هاي الصورة مالتي، نزلنا البرامج، 256 جيجا، يعني ما ينترس خلاص. انتظرونا بالفيديو مال بوبجي، انا وياه تحدي. ويشغل ببجي يمكن 40 frame. 40. شكرا، شكرا لكم، شكرا لباقي الفقرة. هسه بعد شو نسوي لكم؟ ما ننتج هنا ترى. انه كنت منتج هنا. اي ذا هاي. بعد شنو هسه؟ شنو؟ هاي ويا شاحنة 45 واط، يعني الشاحنة سريع بسرعة. هاي هنا لزقة. هاي سماعات، بس سماعاتها مو ايفون؟ مو هذا اللي هيك، لا، بالمنفذ مال الشحن سماعات. بعد شنو؟ هاي ستيكرات، هاي مال الشاشة اللي وصلت، هذا كتالوج. وهذا هذا اللي بعد ما ابي شيء. التليفون حلو وعجبني، وحلو بالتصوير، يفيدنا بالتصوير. والله جرب شاشتي. hello hello. الصورة مالته حلوة هم. بعد شو نسوي؟ طيب دائرة هنا، هاي مال هاي سويتها اشتغل. ما ابي حتى رمز بعد. حط له رمز؟ لا. لا، حط له رمز، خلينا نشوف. هسه شو نقول؟ like واشتراك. راح لا نلعبون تنسون باقر. room. نسوي لكم room وشوف التليفون دقة وهاي. وبوبجي وما ادري شنو. ايه، ونشوفكم وياه كلش.